وعمل كده جورستك بني ها ها. ايه جورستك بني ها ها. عمل كده وبعد كده حاج عمل كده. فيديو النهارده مختلف يا حبايب قلبي. دلوقتي اي حد هيعدي اقنعه ان هو ساحر، واقنعه ان الباب ده بتاعه والباب ده عليه عفريت، يا اما يعترف يا اما الم عليه الناس. يلا بينا ونشوف رد فعل الناس ايه، واحكموا هل الباب ده بتاعه ولا مش بتاعه. بس هو مش بتاعه، هو بتاعه هو اكيد. يلا بينا. تعال تعال. عامل ايه يا غالي؟ حبيبي يا غالي. الحمد لله. رايح فين كده؟ مروح. روح لسه جاي من الشغل يعني؟ أنا لسه جاي من الشغل حاليا دلوقتي. الله يقويك يا حاج. اللي ما خدش باب وانت ماشي يعني؟ باب ايه؟ الباب بتاعك. بتاعي انا؟ هتنكر بقى الباب لا ده مش بتاعك. لا مش بتاعي. ما اعرفش عنه حاجه. مش هقول لحد. الباب ده على عفريت، وانا عارف ان هو بتاعك وعارف ان انت ساحر. عفريت ايه يا عم؟ انا شايف واحد لابس نفس لبسك دلوقتي، دخل من اقنعني، دخل كده اهو ما طلعش من الناحيه الثانيه. ازاي؟ دخل من هنا طلع الناحيه ما التانيه. طلعش. ما طلعش. لو طلع كنت اقول مش بتاعك، كنت ده الباب بتاعك يا حاج، صدقني الباب ده بتاعك. لا ما اعرفش عنه حاجه والله. اعترف، الاعتراف بحق فضيله. لا والله. بدل ما الم عليك الناس دلوقتي واقول لهم ان لا انت ليلي ساحر. يابا، انا واقف اهو ليلي يابا، ما اعرفش حاجه عنه. يعني انت مش خايف؟ لا يابا مش شايف، اصل ايوه مش من عارف. حقك، ما انت ساحر. برضه من حقك ما تاني تخافش. ساحر. ايوه ما انا لو رميت ها؟ الناس هتعمل لهم سحر، مش هتخليهم يتكلموا. انا عارف الشغل لا ده. لا لا ولا اعرف، انا ادري الناس اللي هنا وانا وجهي بعيد يا عم خالص عنه. سحر ايه يابا؟ يا حاج اتفضل. اعترف بعد اذنك، اعترف عشان احنا في ورطه كبيره. لا يابا انا ما اعرفش انا حاجه. بقول لك انا شايف واحد واقف كده ودخل من هنا وما طلعش من الناحيه الثانيه ولابس نفس شفته؟ لبسك. شفته؟ اه. ما دخل مش. من هنا. ايوه. ازاي يعني؟ اعترف يا حاج. ازاي وهي دي مقفوله؟ هيخش ازاي وهيطلع ازاي؟ اهو كده اهو. دخل كده وما طلعش تاني. ما لا اختفى. اختفى. فاكيد يا اما ده قريبك يا اما ده انت مسخره. انت عايز تجنني. انت عايز تجنني. لا يا لا عم انت كده ولا عايز كلمة. تجنني. لا يا عم انا انا كده ما بقى يا اعرفش عنه. صاحبي. انا كده يا حاج بقى بعد اذنك. انت شفته؟ اه. اه شفته. دخل من ازاي؟ هنا ما طلعش من هنا حتى. انت مش مصدقني؟ لا. اقول لك عامل ازاي؟ عارف عامل ازاي؟ اتفضل. اقول لك انا عامل ازاي. اتفضل. وقف دماغه لفوق زي كده ولابس بقى لبسك بالظبط. لابس لبسي. بالظبط وشبهك. كمان. يبقى قرينك، يبقى انت كده مهيئه ليا يا باشا وبتعمل فيها مقلب بقى، يا اما بتخدعني يا اما عايز تاخد مني حاجه غصب عني. ما هو حاجه من الاثنين. ليه يعني؟ يعني ما اصلا ما اعرفش حاجه عن الباب ولا السحر ولا اعرف حاجه عن اي حاجه. انا بقول لك برضه راجل برضه لسه جاي من الشغل ومروح، تقول لي الحاجه دي بتاعتك وعليها عفريت وقف كده واحد. وعدى وقف كده زي الوحش يا عم. وعمل كده جورستك بني ها ها. ايه جورستك بني ها ها. عمل كده وبعد كده حاج عمل كده. احلى عم جمال في الدنيا. انا كنت بهزر معاكم في الفيديو. موافق نذيع؟ زيع. زيع يا باشا. زيع يا باشا.